6 عادات لتربية ولاد صالحين. خلي الولاد يعملوا الاشياء لحالن منشان يصيروا يتكلوا على حالن ويصيروا كمان قوايا. لازم كل يوم تلاقي شي تتعبرلن عن تقديرك وامتنانك. عمول قواعد بالبيت تتساعد الولاد يفهموا توقعاتك ويصيروا قادرين يتحكموا بحالن. عمول وقت لولادك. عامل ولادك بنفس الطريقة يلي بتتوقع من الناس التانيين يعملوك فيها. الولاد يلي بيشاركوا بالقرارات بيكون عندهم حماس أكتر بتنفيذهم.